ما بده إياها، هو بده إياكي أنت وبس، لهيك لا تستسلمي وتخليها تفوز هيك. وبالرغم من هذا الموضوع لسه فيك تخليه إلك ماليشكا. نيالك أمي، عن جد مالي عرفانة كيف قدرانة تكوني هادية هيك. لا أنا مو هادية أبداً، بس أنا ذكية وعم فكر كيف بدي سيطر على هالوضع، ومجهزت لك خطة ذكية، لهيك ضروري نروح اليوم لعنده. رح خلي كاريشما وأمها هنن يلي يسألوه بلا ما نتدخل نحن بشي أبداً، هنن رح يعرفوا من ريشي كل القصة. أوف قديش بشع يلي نحن فيه هلا، بس ريشي لازم يجاوب ونتأكد منه، وخطتنا رح ننفذها بوجودهم كلياتهم. لازم نروح ونحارب. لهيك كان بدك نروح لعندهم؟ ايه لهيك بدي نروح، رح نساوي مشكلة هنيك ونبهدل لاكشمي فيها. نيلام لازم تعرف بكل شيء، أكيد رح يحاولوا كلهم يوقفونا، بس نيلام رح تعرف لأنه هي الوحيدة يلي رح تساعدنا وتطالع لاكشمي برات كل هالعيلة. نيلام لازم تعرف وتحاسب ريشي لأنه يلي عمله غلط ولازم حدا يحاسبه عليه. شو بكي شو ناطرة؟ يلا فوراً روحي البسي لأنه لازم تطلعي حلوة كتير اليوم. شو قصدك؟ لازم تبيني حلوة لدرجة كل يلي بالحفلة يطلعوا فيكي، لازم تخلي ريشي يغار، ولو قد ما حاول يحكي معك إياك تجاوبي، لأنه لازم يعرف ويفهم إنك عن جد كتير مزعوجة منه. كيف ما أنا من شوي كنت عنده بالمكتب ورحت اتخانقت معه أمي. رجعت غلطتي، مو قلت لك بلاها هي العصبية؟ ليكي من هلأ ورايح رح تعملي مثل ما بقلك أنا بالحرف الواحد. يلا البسي بقى، روحي. لاكشمي انت غلطتي بحق بنتي ولازم تتحملي نتائج عملتك. ألف مبروك. شكرا، أهلا وسهلا فيكم، تفضلوا. مرحبا. مرحبا، ألف مبروك. تفضلوا. شكرا. تعال عندي، شوف الضيوف اللي جوا، ضيفهم كلهم. ماشي؟ تعي لهون. شو في ستي؟ انت شو عم يصير معك؟ ليش؟ أنا شو عملت؟ بنتي انت ما عندك عقل يعني؟ ها؟ إلك من الصبح شغل شغل، ما قعدتي ولا لحظة، وهلأ واقفة تستقبلي الناس، شو صار لك؟ انت مو آلة. يلا روحي وقعدي بشي مكان وارتاحي شوي. ليش عم تضحكي؟ لأنه أنت خوفتيني كثير. لا، عم تحكي جد؟ هلأ أنا مهتمة فيكي وأنت عم تقولي لي إني خوفتك؟ إيه ستي، بعرف قديش بتهتمي بالكل، بس قبل كم يوم ما كنتي عم تعامليني هيك، كنتي قاسة شوي معي، لهيك بصراحة خفتي يكون في شي قصة. قبل راح مع قبل، مفكرة ما كانت صعبة علي إني كنت عاملك بهي الطريقة؟ كانت كثير صعبة علي بصراحة. عطول كنت خاف يبين حبي لإلك، لهيك كنت خانقك وأزعجك حتى ما حدا يحس أبداً إني بحبك. بس من لما عرفت إنك حامل بوريثنا ما بقى قدرت خبي فرحتي ومشاعري بنوب، قلت أي خلص خليها تبين. كان قلبي حاسسني ستي، كنت بعرف إنك بتحبيني كتير.